السلام عليكم. رجعنا لكم تاني مع بروجكت جديد في لغة الجافا. طبعا البروجكت ده احنا هنعمله على الاساسيات اللي احنا خدناها. فلما عملنا تصويت على فيسبوك، عدد الناس اللي هم عاوزين البروجكت قد عدد الناس اللي عاوزين نكمل شرح وبعدين نعمل بروجكت في الاخر. طب ايه اللي حصل دلوقتي؟ اللي انا هعمل بروجكت، ولكن البروجكت ده هنتعلم فيه حاجات جديدة كده كده كنا هناخدها في البيزكس. هناخد كونسبت زيادة كنا لسه هناخدها في حلقات جاية. تمام. طيب البروجكت ده هيكون بيتكلم عن ايه؟ بيتكلم عن اني اقدر استخدم تقنية جديدة، غير اني اخد القيم من المستخدم عن طريق الكونسول. لا، اقدر اعمل جرافيكال يوزر انترفيس يقدر يتعامل مع المستخدم في اختيارين بس، او هو عبارة عن يوتيليتي بروجرام. تعال نشوف البروجرام ده هيكون عامل ازاي. نعمل رن كده. طيب هو اول حاجة بيطلع لنا دايلوج. الدايلوج ده بيقول لنا تشوز الاوبشن اللي انت عاوزه. فواحد عندنا جيت سيستم انفو، واتنين عندنا اوبن ويب سايت على الديفولت براوزر بتاعك. طيب لو احنا عاوزين نختار واحد، هيطلع لنا الاصدار بتاع الويندوز او الاوبريتنج سيستم بتاعك. فهو قال لنا ان انت ويندوز 10. تمام. طب تعالى نشوف الاختيار التاني كده هيكون عبارة عن ايه. نختار اتنين enter your link. عاوزين مثلا نفتح جوجل http://google.com. فتح لنا جوجل عن طريق البرنامج. تعالوا بقى نشيل الاكواد دي كلها ونبدأ ان احنا ننشئ البرنامج ده واحدة واحدة مع بعض كده. تمام. بعد ما شلنا الاكواد، عاوزين نعمل الديالوج علشان نخير اليوزر يختار ايه بالظبط، بعدين ننفذ اللي هو اختاره. اول حاجة الديالوج ده اسمه جي اوبشن بان. هو اوبجكت ده في ميثود اسمها show input dialog. تمام. show input dialog بترجع بقيمة نصية حتى لو هو كتب ارقام، ولكن هو كلهم بيتحولوا لنصوص. طيب تعالى بقى ايه نعرف string طالما هو هيرجع قيمة نصية، ونحفظ في السترينج ده الاوبشن اللي اليوزر اختاره. وبعدين نكتب جي اوبشن بتتكتب بالطريقة دي، الجي والاو هما كابيتال بان. بعدين نكتب دوت شو input dialog. عندنا 4 من input dialog. تمام. هنختار الميثود اللي هي فيها 4 parameters. هتلاقيه هو تلقائيا استدعي لك جافا اكس دوت سوينج دوت جي اوبشن بان. طب انا بستخدم تكست اديتور، مفيش مشكلة، تكتب import جافا اكس دوت سوينج دوت جي اوبشن بان ومش هيظهر لك اي اخطاء ان شاء الله. اول بارامتر هو ال parent component. بما اننا ما عندناش parent component فبنخليه دايما بنل. المسج دي اللي احنا هنطلعها لليوزر، وهنخليه مثلا يختار حاجة معينة. اما التايتل اللي هي بتاعت الويندو، وليكن مثلا utility chooser. تمام. طيب ايه هو المسج تايب؟ المسج دي هتكون عبارة عن سؤال ولا warning ولا errors ولا ايه بالظبط؟ عبارة عن سؤال. فكل اللي احنا هنكتبه j option then question message. وطبعا مننساش السيمي كولن، النقطة الحزينة. المسج بقى هنكتب فيها ايه؟ تعالى كده نكتب ايه. choose what operation you want to perform. اختار العملية اللي انت عاوزها. تمام. بعدين نكتب \n \t وبنخيره بالعملية اللي هو عاوزها. واحد get system \n \t. اتنين open website على الديفولت براوزر بتاعك. طيب انا كده عملت الاوبشن بتاعي. تعالى نشوف كده، نعمل رن. تمام زي ما انا كنت عامله بالظبط. نختار واحد او اتنين. طبعا مش هيطلع لنا اي حاجة تانية لان احنا لسه ما عملناش المكونات التانية. ايه تاني بقى عاوز اعمله؟ بعد ما اخدت الاوبشن هبدأ ان انا اعمل سيلكت عليه. السيلكت ده عشان اتأكد اذا كان الاوبشن هو واحد ولا اتنين. طب لو واحد هعمل عملية كذا، اختار طبعا if else if option dot equals واحد. خلي بالك بقى من هنا، هي دي
الحاجات الجديدة اللي احنا هنتعلمها. and يعني بس مش هيكون بيكوال واحد، لا ده انا بقى عاوز اعمل لوجيك اوبريتور. تمام. and دي معناها اللي هو لازم الاختيارين يكونوا صح. يعني لو هو بيساوي واحد بالشكل ده، ولو انا كتبت هنا الاختيار التاني غلط، تمام، يبقى معنى كده ان اف دي مش هتتنفذ. شايف الشرط ده؟ ولكن لو انا بقى عملت اور فاي واحد من الاختيارات دي صح، الاف هتتنفذ. لكن هنا انا عاوز ايه؟ اعمل اند، لازم الشرطين يتنفذوا. ايه الشرط التاني؟ ان اوبشن انه يكون حاجة عندنا اسمها integer. اللي انا هعمله ده هو انا ببدأ اعمل convert، احول السترينج ده لقيمة عددية integer. تمام. ازاي يحصل الكلام ده؟ بكتب object اسمه integer، بعدين اقول له dot parse int. parse int هنا ده ببعت له السترينج اللي انا عاوز احوله. فبشوف اذا كان الاوبشن اللي انا حولته دلوقتي من string لانتيجر بيساوي واحد. شايف بيساوي ازاي؟ بالشكل ده، يساوي. مينفعش ان انت تقولي انا هعملها يساوي بالشكل ده، لا كده غلط. ليه بقى؟ لان يساوي هو هي اسمها comparison operation، يعني بتعمل compare، بتعمل مقارنة ما بين الاتنين. جميل جدا. نفذ لي بقى ايه الامر ده. طيب عشان ننفذ الامر ده هيكون عندنا ايه؟ system out، هنطبع له ايه؟ information بتاعت الجهاز بتاعه، وليكن الانفورميشن ده هيكون اسم الاوبريتنج سيستم اللي هو شغال عليه. ازاي بقى اجيب اسم الاوبريتنج سيستم؟ عن طريق حاجه اسمها system get property دي يعني جيب لي الخاصيه الموجوده جوه السيستم. عاوز اعرف ايه عن السيستم؟ الاوس دوت نيم، ولكن لازم يكون في string. لا بس انت خليته يطلع دايلوج. الدايلوج ده مكتوب في الاوبريتنج سيستم بتاعك. ما هو في تصميم البرامج جرافيكال يوزر انترفيس انت بتعمل حاجتين، بتعمل system.out.println ليك انت، وبتعمل الدايلوج لليوزر. تمام. ليه؟ حاجة انا فاهمها قدام. انت بتعرف ايه الاخطاء اللي ممكن تكون موجودة في البرنامج بتاعك عن طريق الحاجة دي. نكتب الدايلوج بتاعنا g option bin not show message dialog. تمام. not show message dialog هنختار اول اختيار. ما عندناش parent component، هنقول null. المسج هتكون الكود اللي احنا كنا لسه كاتبينه من شوية system dot get property os dot name. ولكن هنا خلي بالك بقى من حاجة مهمة جدا، بنعمل حاجة اسمها dot to string. ليه بقى؟ بنضمن ان الكلام اللي راجع من الميثود دي هو هيتحول لسترينج، لان هنا الجرافيكال يوزر انترفيس ما بتقبلش غير string. التايتل information مثلا info، والمسج تايب هي مثلا g option bin dot information message. تمام. تعالى كده نعمل run للبرنامج ده كده. هنختار واحد. تمام جدا. طلع لنا ويندوز 10. لغاية هنا انا هوقف علشان الفيديو ميكونش طويل، وطبعا هنكمل البروجكت ده على كذا فيديو تانيين بحيث ان هو ما يكونش الفيديوهات طويله. ما تنسوش بقى ان انتوا تكتبوا لي كومنت، عاوز اشوف رايكم في البرنامج، وعاوز اشوف رايكم في اللي احنا عملناه لغايه دلوقتي في الجافا. ان شاء الله الكونسبت الجديده هتنزل بعد ما اخلص البروجكت. وسلام.